هانتوما نشارك معكم هذا الموديل هذا. هذه الكسيوه فصلتها وخيطتها. الا بغيتو الطريقة ديال الفصاله خليو لي غير commentaire ونديرها معكم ان شاء الله. فيها هاد الباندا هادي هكا بحال هكا، درت لها هاد الاستخاص هذا كيلصق غير بالسخون. فيها plié هنا كما كتشوفوا هاد les plis، وفيها plié هنا وفيها plié هنا باش تبان لكم. شفتوا البليات كي دايرين هكذا، وال col داير والكميمات درتهم بحال هكا. هانتوما كتشوفوا les strass جاو هنايا كم عادي، مبغاتش المرا لاستيك من اللور كتجي هابطة simple على حساب كاين اللي بغى فيها les plis هنا كنديروهم له، اللي بغاتها simple تبغي تجيها هكذا كتجي زوينة simple، كتجي بحال الكسيوه بحال العباية، بحال موديل زوين وتتويب زوين وخفيف وموديل راقي. جات فنه في هذا ديالها. غنوريكم حتى الكم هذا هانتوما الكميمات جاتني معذبة كيفاش نصاوب لكم. ها الكميمات كي جاو، ها الموديل هو هذا. المانكا راه كلها كتزعزع، مصفي هاد المانكا عندي. هانتوما نتمنى تنال.